دع الأيام تفعل ما تشاء، وأطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء. وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها غطاء، تستر بالسخاء فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء. ولا تر للأعادي قط ذلا، فإن شماتة الأعدى بلاء. ولا ترجو السماحة من بخيل، فما في النار للظمآن ماء. ورزقك ليس ينقصه التأني، وليس يزيد في الرزق العناء. ولا حزن يدوم ولا سرور، ولا بؤس عليك ولا رخاء. إذا ما كنت ذا قلب قنوع، فأنت ومالك الدنيا سواء. ومن نزلت بساحته المنايا، فلا أرض تقيه ولا سماء. وأرض الله واسعة، ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. دع الأيام تغدر كل حين، فما يغني عن الموت الدواء. ألا لله أنت متى تتوب، وقد صبغت ذوائبك الخطوب. كأنك لست تعلم أي حث يحث بك الشروق كما الغروب. ألست تراك كل صباح يوم تقابل وجه نائبة تنوب. لعمرك ما تهب الريح إلا نعاك مصرحا ذاك الهبوب. ألا لله أنت فتى وكهلا تلوح على مفارقك الذنوب. هو الموت الذي لا بد منه، فلا يلعب بك الأمل الكذوب. وكيف تريد أن تدعى حكيما وأنت لكل ما تهوى ركوب؟ وتصبح ضاحكا ظهرا لبطن، وتذكر ما اجترمت فلا تذوب. أراك تغيب ثم تؤوب يوما، وتوشك أن تغيب ولا تؤوب. أتطلب صاحبا لا عيب فيه، وأي الناس ليس له عيوب. رأيت الناس صاحبهم قليل، وهم والله محمود ضروب. ولست مسميا بشرا وهوبا، ولكن الإله هو الوهوب. تحاشى ربنا عن كل نقص، وحاشى سائليه بأن يخيب.